شو اسمك؟ أبو سليمان. أبو سليمان شو؟ أبو سليمان حمودة. حمودة. إيه. شو رأيك باللي عم يصير هلا؟ ايه والله منيح. منيح ما؟ ايه والله. وهذا عم تسمع صوت شيء ضرب؟ لا والله ما اسمع شيء ابدا. ما في شيء معناته. لا. يعني شو انت كمحلل سياسي شو بتقول يعني؟ والله ما في شيء. ما في شيء. ايه. وشو بتوجه هيك كلمة للمواطنين؟ ايه ايه قوية طيبة. شو؟ قوية كبيرة شوي. قوية شوي الضربة. ايه. وما بيعرفوا ان انت تبع كيفك انت؟ ما بدك تقول لهم؟ كيف انت؟ شلون انت؟ ايه. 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 معك تليفون؟ لا والله انت استناك اعطيني جوال. بدنا خلينا نعمل نداء انه نحن بحاجة، قول انا انه بدك جوال. انا بدي جوال انا. مين بده يجيب لك اياه؟ رضا. ايمن رضا. ايمن. طيب. رضا. زدت لهم بوسه للشباب. bye bye. bye. خلي شعر الناس الشارع اللي يا عم اللي الا صبايا اللي الا صبايا.